صباح الخير وصباح الورد والياسمين وصباح الناس الزوينين وصباح الرزق والتيسير وصباح شقائق النعمان والزين لابان. خوتي العزاز، سلام الله عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبة. واللي عنده صباح صباح الخير، واللي عنده مساء مساء النور ومساء الورد عليكم جميعا. وكنتمنى انه اللي شاف هاد la vidéo ما ينسانيش من like وما ينسانيش بشي تعليق زوين، والا كان كيشوف القناة اول مرة ما ينسانيش بالاشتراك. الله يجازيكم كل خير. وانتم يا خوتي وليداتي قال لك بغاو يفطروا هاد الصباح على برا، وبغاو يفطروا بالملوي اولا المسمن كيف العادة، كيف تيقولوا كل منطقة واش كتقول. ايوا نتا خوتي ودرت العافية، المسمن راني موجداه. ها نتوما خوتي ناخذ لكم تصاورات من الطبيعة تشوفوهم. المسمن كيف قلت لكم راني موجداه، راني مصوباه فارقاه مناضيه. المهم طلقت العافية وبقيت تناخذ لكم التصاورات بيد ما تزند العافية مزيان، وديك الساعة نتوما معنا وغتشوفوا يا لاله المسمن على العواد. يا اختي وراني حداقيت راني حداقيت هاد النهار. ها نتوما متعوا ليا عويناتكم مع الطاوس اختي. شوفوا سبحان الخالق فيما خلق، والله القسم. شوفوا هاد اللوحة الفنية ما شاء الله تبارك الرحمن، والله العظيم لا صراحة سبحان الخالق فيما خلق، والله العظيم يعجز اللسان عن التعبير. هانتوما خوتي ومتعوا ليا عويناتكم، ونرجعوا ان شاء الله نطيبوا المسمن ديالنا على ما تزند العافية وتقاد. هانتوما خوتي بعد ما زندات العافية ديالنا راكم كتبان لكم الرماد من تحت الطاجين. هانتوما ديا كي قلت لكم قبيلة كنت فارقه المسمنات ديالي، ومني زندات العافية ها انا تنطيبهم اختي. هانتوما اختي المسمنات على العواد، مسمنات على العواد، المسمنات على العواد الحداقه الحداقه يا اختي الحداقه. ايوا اختي سمعي اللي وصلتي معايا حتى لهاد اللقطة، الله يجازيك بالخير، راكي نسيتي ما درتيش ال like، سيري رجعي ديريها انا مزوقه فيك وشي تعليق زوين، شي تعليق زوين، شي تعليق زوين، الله يكبر بك. ها نتوما خوتي، ها نتوما، ايوا نتوما راه كاينه المعنى، كاينه المعنى، كاينه المعنى. ايوا نتوما خليكم معنا حتى نهاية الفيديو. وهذه هي الطبيله ديال الفطور ديالنا، كويس ديال اتاي، مسمنات، زويتنات، المهم داكشي اللي كتب الله. وليداتي المهم درت لهم الخاطر، بغاو يفطروا على برا درت لهم يفطروا على برا. انا تنكمل الطياب ديال المسمنات الاخرين، وكنتمنى ان يعجبكم هذا الفيديو. ومن بعد ما فطرنا وسالينا احنا ماشيين، زوجي قرة عيني راه كينقش على بطاطا، حيت بطاطا فحال هاد الوقيته تيخصو ينقش عليها بحال اللي كينفسها كيهويها، فهمت، بحال كيهويها، لان الارض بحال اللي ملي كيغرسها وكتبدا تتنبت بحال الارض كتسد عليها وكتولي مخنوقه، لهذا هو راه تينقش عليها. غنمشيو نشوفوه تينقش عليها باش غادي يسقيها، وان شاء الله دابا نشاركو معكم الغلة. وانتم اخوتي انا كي قلت لكم مع دابا الربيع تبارك الله طاحت بزاف، الربيع طالع اخوتي. الصراحة انا هذا الربيع هكا تا يخلعني والله العظيم تيخلعني. هانتوما اخوتي هنا راه بدا ينقش، هادو راهم منقوشين. هذه هي البطاطا، شو ديك النواره ديالها. البطاطا راه اصلا تتنبت وتتكون لداخل في وسط الارض. هانتوما شفتوا بالصابه كان كينقش عليها، والورقة ديالها اللي تتكون على برا، ولكن البطاطا راه كتكون لداخل، راه كتنبت لداخل، ما كتنبتش على برا، ما كتنبتش فوق التراب، كتنبت داخل التراب. وهو اللي تيبين بان ملي تنمشيو نشريو بطاطا من السوق ولا شي حاجة تلقاو فيها التراب، تلقاوها كلها فيها التراب، surtout ملي كتكون في الشتاء ولا شي حاجة. فهمتوا اخوتي؟ دابا هنا راه ناقش هويا، راه نقش هاد جوج حواض، وراه كينقش في الحوض الاخر. الصراحة الحاجة الطبيعية bio من التراب اللي عندك تتجي واحد اللذة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وكنتمنى انكم، ها هي ديك كي قلت لكم ولد الدار واقف كيرتاح راه في يديه الصابه. المهم كنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وتشجعوني بال like وبشي تعاليق اللي هي زوينة، وكثروا التعاليق اخوتي، كثروا التعاليق باش الفيديو يتقترح على ناس واحد اخرين. والله يجازيكم كل خير. واللي وصل حتى لهنا تنقول له شكرا، شكرا ليك بزاف بزاف على المشاهدة ديالك. والى فيديو اخر ان شاء الله، وكنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم مرة اخرى. يلا خوتي دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.